اكلك منين يا لفه، اكلك منين. ها خير، ايش بيك؟ قول لي هسه لا طفيت عينك بهالبريمز، احد يقول لي ليش؟ اقعد. ليش؟ اقعد. شو ايش بيك؟ ايش بيك؟ بدي ناكل. شوي احس. شحس. يا رقم هاي بالله، يا رقم بروح عن خالتك يا رقم. يا ويل، والله صباح الايام اكلي مو شي، قاعدتك متى اكل؟ لك عيب بابا، احس. عيب شنو؟ دباوع على روحك بالمراية، بدك تشوف روحك ايش صاير. تدري انا شو اسوي؟ ايه؟ اجيب الصمون. ايه؟ واخليه بال toaster. طبعا تخليه بال coaster، ولا شو يشيل لك هالشقبان؟ لك بابا toaster مو coaster. Toaster يعني تورن، عبالي coaster كبيرة يا ولد. شو تشلب بالسيارات؟ لك عيني فدوه لعينك حبيب، هذا toaster اخلي بيه الصمون حتى يفقد من سعراته الحرارية حتى اسوي رجيم. يعني هسه انت ما شاء الله صلوات على النبي دا تسوي رجيم؟ اي بس فهمني انت شنو جاي على شنو دسيتنا؟ اقول لك عندي الماكينة الصبح. إيه، ما تشتغل غير بسيطة. دخل اكمل لك. الصبح من اجي اريد تشغل دفعه غير دفعه، هذا الباتري مو زين وقاعد بدل. لك الماكينة مال اللحم. ماكينة اللحم؟ دقعد. قعدت دوقف دوقف. اقعد اقعد. جيب اللفة. باوع. ماكينة من احط بيها اللحم. اي متى تنعمل اللحم؟ يعني متى يتنعم؟ متى يطلع الكباب عندي مضبوط؟ ده يوقع بالنار. شو اسوي لها؟ عندك حال؟ بسنونك نعمش، مدريني حال، بدل السن مالها، بدل السكينة مالتها، عميانه. اني جيت على الفهيمه. تشوف.